السلام عليكم، معكم محمد إبراهيم من موقع تعلم لغات البرمجة. في هذا الفيديو غادي نوريكم بأنني راه امبليمونتيت لي زوطخ موديول. كنا خدمنا على ليكسبيريونس، راني دابا صاوبت لا فورماسيون وصاوبت ليكسبيريونس. دونك درت لا ميم شوز، داكشي كاع اللي كنا درنا قبل على ليكسبيريونس ابليكيتو على الفورماسيون وكذلك على الكومبيتونس. بيان سور درت كيلكو موديفيكاسيون على لو كود. الوغ بغيت نوريكم هاد لي موديفيكاسيون اللي درت. دونك دابا ولا عندنا ان فيشي script.js. سي بون. الا رجعت لهاد السكريبت هذا، الا مشيت للداتا غادي نلقى بانني كنت تنكريي واحد الفاريابل سميتها open، هي هادي، وكانت عندي واحد الفاريابل وحده اخرى سميتها edit، هي هادي. دابا هادو رديتهم سو فورم دان اوبجي. علاش؟ لان ليديسيون ولا الاوبن كل وحده عندها فورمولير ديالها، وبالتالي الا كليكيت على اوبن ديال فورماسيون خاصو يفتح ليا غير الفورمولير ديال فورماسيون. لا ميم شوز بور ليكسبيريونس، كومبيتونس اي بروجي. سي بون. انا زدت دوطخ فاريابل اللي هما سو فورم دان اوبجي اوسي، مثلا فورماسيون، كومبيتونس وما درتش فيها ديبي ودرت ما درتش فيها ديبي ودات فان، درت فيها غير تايتل و ديسكريبشن. لا ميم شوز بالنسبه للبروجي اي لا كومبيتونس. اوكي، بروجي et la compétence. La compétence aussi ما درت فيها la date début et la date fin. donc هذه من جهه. من جهه اخرى انني بدلت ديك لا فونكسيون اللي كنت مسميها get experience سميتها get data. علاش؟ لان هاد لا فونكسيون هذه هي تبقى تجيب ليا كاع الداتا اللي عندي في لا باز دو دوني، c'est-à-dire كاع لي زيكسبيريونس لي فورماسيون الكومبيتونس ولي بروجي اللي كاينين خاصهم يتافيشاو في هذاك لو سي في. دونك كلهم تنجيبهم بهاد لا فونكسيون get data، وفيما تنجيب شي حاجه تنافيكتيها لا فالور ديالها اللي هما هادو، اللي هما هاد لي طابلو اللي ديكلارينا هنايا. ديجا كانت عندنا غير اكسبيريونس، دابا ولات عندنا تابلو دو فورماسيون، تابلو دو كومبيتونس اي تابلو دو بروجي. بالنسبه لي روت درت لي ميم روت ديال ليكسبيريونس، ديبليكيتهم وبدلت بيان سور غير لي ليبيلي، غير لي روت. مثلا هنايا add experience، هنا ولات عندي add formation، updated formation، delete formation. لا ميم شوز بالنسبه للكومبيتونس اي لا ميم شوز بور لي بروجي. بالنسبه لي فونكسيون اللي عندي في الكونترولور، دونك لي ميم فونكسيون نخليو هاد get data تنرجع ليها. دونك كانت عندنا add experience، update experience، delete experience. ودابا شنو زدت هنايا هي موديول جيستيون دو فورماسيون دي فونكسيون بور او دي ميثود بور لي زوطخ موديول. منهم فورماسيون درت فيها الاد فورميشن، ابديت فورميشن، ديليت فورميشن. اي لا ميم شوز بالنسبه للكومبيتونس، اي لا ميم شوز بالنسبه لو بروجي. سي بون. وهذاك لو موديول اكسبيريونس خدمناه دون فاسون انتيليجونت. كيفاش خدمناه دون فاسون انتيليجونت؟ هو اننا استعملنا دي فونكسيون اللي هما سوفيكسي بلو نون دو موديول. مثلا مين تنقراو لو نون ديال لا فاريابل او لو نون ديال لا فونكسيون تيكونوا دي نون سينيفيكاتيف. دونك مين تلقى انا اد اكسبيرينس، ستادير هاد لا فونكسيون هي اللي تدير ليها لاجو اكسيتيرا. سي بون. شحال من واحد منكم دابا غادي يتقلق وغادي يقول لا كان عليك تخلي هادشي هذا تنديرو اونصومبل. الوغ اللي بغيت نقول لكم هو ان هداكشي اللي درت بور لي زوطخ موديول هو لو ميم اللي كاين عندنا في لا جيستيون ديكسبيريونس، ولكن واخا هكداك انايا اكسبري خليت لو موديول او لا جيستيون ديال لي بروجي ما درتهاش اكسبري باش نوريكم كيفاش يمكن لينا ندوبليكيو ان موديول ويخدم لينا سون اوكان بروبليم. سي بون. دونك هادشي اللي غادي نديرو في هاد لا فيديو. الخدمه ديالنا خاصها تكون سو فورم دي زيتاب ديفيني. اول حاجه غادي نديرو هو اننا غادي نمشيو نكرييو ان موديل بروجي. هو هذا كرييت ان موديل بروجي وجينيريت ليه الميغراسيون ديالو، هي هادي. درت فيها تايتل، ديسكريبشن، او لين، ايماج، سي في اي دي، درتو سو فورم دان فورين كي. سي بون. من بعد درت لا ميغراسيون. دونك درت لا ميغراسيون باش يتبيرسيستا ليا هاد لا طابل بروجي في لا باز دو دوني. من بعد رجعت لو بروجي و كرييت اون ريلاسيون بين لينكس 2 مع لو سي في. لا ميم شوز بالنسبه لو سي في، كرييت اون ريلاسيون هاز تو ميني بروجيكت. سي بون. حيت الان جو بونس راه غادي هنا مزيان. دوزيام ايتاب هو انني غادي نمشي للسكريبت ديال فيو جي اس اللي درنا في لاباج script.js. اشنو درت هنايا؟ زدت une variable projet sous forme d'un tableau. ومن بعد زدت un attribut projet
في l'objet open la même chose في l'edit. ok. من بعد زدت un objet projet اللي درت ليه الايدي CV ID title description وغادي نزيد ليه هنايا lien و image. من بعد جيت لي ميثود affected الداتا ديال لي بروجي لي ريكوبيرينا من لا باز دو دوني و affectedهم لو تابلو بروجي. سي بون. من بعد اشنو درت هو انني خاصنا ندوبليكيو كاع هاد لي ميثود اللي كاينين هنايا. مثلا ناخذ هادو ديال الاكسبيريونس add experience edit experience update experience and delete experience حتى لحد هنايا. غادي ناخذهم ونديروهم هنايا نديرو هنايا ان كومونتير module de gestion de projet. دابا شنو ليطاب الثالثه؟ ليطاب الثالثه هو انني غادي نبدل هاد لي نون ديال هاد لي فونكسيون كاملين. بلاص ما ندير add experience غادي ندير add project. فوالا دابا راه بدلت كاع لي فاريابل وكاع لي فونكسيون درت ليهم لا سوفيكس بروجي. اوكي سي بون. دابا غادي نمشيو ل HTML نمشيو ل show.play.php وندوبليكيو مثلا هاد البانيل ديال لا كومبيتونس. نبداوها من هنايا نديرو كابي ونكليكي على كولي. دونك هنايا غادي نبدل كاع ما يتعلق بالكومبيتونس غنبدلو غيولي بروجي في هاد البانيل ونرجع لكم. دونك بهاد الطريقه هادي بدلت كاع لي فاريابل ولي فونكسيون باش يخدموا لينا بوغ هاد لو موديول بروجي في هاد البانيل بروجيكت. دونك غنمشيو دابا للنافيغاتور ونديرو ريفريش ونشوفو ياك ما عندنا شي ايرور. دونك غندير ريفريش فوالا تعطينا هنا اون ايرور يوز اوف undefined constant project. اوكي غادي نشوف شنو هو لو بروبليم. وي هنايا لو بروبليم هو اننا تنديكلاريو هاد الطريقه هادي كما قلنا ديال البليد ماشي ديال في جي اس. الوغ باش نعطيو ان اتريبيو عندنا في الاش تي ام ال اون فالور هي تكون ديناميك من في جي اس خاصنا نحيدو هاد دبل براكت ونديرو هنايا دو بوين. دونك دابا غادي نمشي ندير ريفريش ونشوفو الريزولتا. دونك سا مارش تري بيان. غادي نهبط لتحت غنلقاو البانيل ديال البروجي غنكليك على اجوتي سي بون. ها هو لو فورمولير. دابا سا مارش او نيفو ديال HTML اي او نيفو ديال Vue.js بيان ما عندناش حتى شي مشكل. خاصنا دابا ندوزو لا 4ème ايتاب وهي لو روتاج. دونك نمشيو لو سيستيم دو روتاج اللي هو الويب دوت بي اتش بي. تو سامبلومون غادي ناخذ مثلا هاد لي روت ديال كومبيتونس وندوبليكيهم. كونترول سي كونترول في ونبدلو هنايا نديرو موديول بروجي. دونك شوفوا معايا اشنو غادي ندير. غادي نبدل هاد لي نون ديال هاد لي روت بلاص ما ندير اد كومبيتونس ابديت كومبيتونس غادي ندير اد بروجي. لا ميم شوز هنا بالنسبه لي فونكسيون او لي ميثود كي كوريسبوند. غادي نحيدهم وندير بي ماجيسكول بروجي. دونك هاد لي ميثود هادو اللي كاينين هنا خصني نمشي نديكلاريوهم او نيفو ديال لو كونترولور. شنو غادي ندير عاوتاني غادي ندوبليكي هاد لي ميثود اللي كاينين عندي هنايا. دونك غندوبليكيوهم نديرو هنايا كومونتير méthode de gestion du projet pardon. نديرو كولي alors pardon. alors هنايا غادي نبدلو عاوتاني هاد النوميناسيون ديال لي فونكسيون بلاصه اد كومبيتونس غادي نبدلو اي حاجه عندها علاقه بكومبيتونس ونردوها بروجي.
وهنايا في لا فونكسيون ديال اد بروجي et la fonction ديال الابديت غادي نحاولوا نزيدوا واحد جوج ديال لي زاتريبيو. دونك غادي نديروا هنايا بروجي ليان ونافيكتيو لهاد لو ليان شنو ريكويست ليان بوين فيرغول. لا ميم شوز بالنسبه للايماج. دونك غادي ندوبليكيو هاد لي دو لين كونترول سي كونترول في وغنبدلو ليان بايماج. سي بون. دابا نمشيو للنافيغاتور ونحاولو نتيستيو هادشي اللي درنا. كندير ريفريش ونحاولو ناجوتيو ان نوفو بروجي نشوفو ياك ما عندنا شي بروبليم. دونك كندير هنايا ان تيتر نوفو بروجي هنايا ان URL دونك http://www.google.com. لا ميم شوز نديروه في ليماج. قبل ما غادي نكليكيو على اجوتي غادي نحاولو نلونسيو الديبوغاج باش نشوفو ياك ما عندنا شي بروبليم. كنلونسو الكونسول لوغ ديجا عندنا دي بروبليم هنايا. اوكي با دو بروبليم. غادي نحاول نكليكي على اجوتي. Alors, هنا لاجو عندنا ça marche pas حيت ديجا عندنا une petite erreur تيقول لي la fonction add project او la projet n'existe pas. دونك انا غادي نمشي نشوف هذيك لا فونكسيون اللي ديجا عندنا في السكريبت اللي هي هذه effectivement خاصنا نحيدو اس هذه الاولى. دونك دابا غادي نمشي ندير ريفريش ونحاولوا ناجوتيو من جديد هاد لو بروجي. نديرو مثلا كليكي على اجوتي وندير هنايا نوفو بروجي on clique d'abord à ajouter et voilà t'ajoute lina avec succès. ولكن ما تنساوش تمشيو لو كونترولور وتاجوتيو هاد لو موديل بروجيكت. سواء تبقاو ديبليكيو هاد اليوز وديروا يوز وحده وتفرقوا ما بين هادوك لي ديكلاراسيون ديالكم بلي فيرغول. دونك انا في هاد لو كونترولور تنحتاج البروجيكت الكومبيتونس والفورماسيون واكسبيريونس لو سي في سو فورم دي موديل. دونك دابا غنمشيو نشوفو ليديسيون واش خدامه ولا لا. غنكليك على ايديتي غادي ندير مثلا نوفو بروجي 1 وغادي نكليك على موديفيي. فوالا هنايا كاين ان ايرور خاصنا نشوفو شنو هي هاد ليرور. غنمشيو نيتورك وغنكليك على ابديت ونشوفو شنو هو هاد ليرور هذا. تيقول لي راوت not found http exception route collection 161. الوغ دابور خصنا نعرف شنو هي هاد الروت هادي اللي تتيكزيكوتا. هاد لا روت اللي تتيكزيكوتا هي ابديت بروجيكت. دونك ما خصهاش تكون ابديت بروجيكت. غادي نرجع دابا لاكسيوس اللي غادي نلقاو في فيو جي اس في الابديت. فوالا هنايا ما خصناش نديرو بي ماجيسكول بي مينيسكول هادشي اللي ديكلارينا حنايا او نيفو ديال لا روت. دابا غادي نديرو عاوتاني ريفريش ونحاولو ايديتيو هاد لو بروجي اللي عاد دابا اجوتينا. نكليك على ايديتي غادي ندير هنايا 1 نكونفيرميو ليديسيون. فوالا سا مارش تري بيان. بالنسبه لا سوبريسيون نكليك على سوبريمي وي اي فوالا لو موديول ديالنا ديال البروجي ا ايتي في افيك سوكسي. نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان كيفاش ممكن لينا بيرسوناليزيو ان موديول من ان موديول ديجا كريي. إلا عجبتكم لا فيديو ما تبخلوش علينا بلايك وبارطاجيو لا فيديو باش تعمل فائده. كان معكم محمد إبراهيم والسلام عليكم.